احنا بنصور بروجرام، ممكن تشاركوا معنا؟ اوريكم حاجه، معنا ازازه ميه سكره اكيد شايلين عليها اتيكيت، طبعا معروفه دي في مصر. شوف اذا فيها حاجه مش كويسه، مش تمام كده، ما فيهاش اي حاجه، ما فيهاش فتحه. اكيد للكاميرا. طيب ممكن تفتحها؟ كان سكرها كويس، افتحها وعاوزك تكب الميه هنا. ممكن دلوقتي تسكرها، توريها للكاميرا لاخر مره. اوكي خلاص كويس كده. طيب حاج، عاوزك تختار لي اي حد موبايل فون، من اي حد موبايل تليفون، اذا ممكن مش من اللي معاك، من الجمهور اللي موجود معانا. جميل، مش هتغير رأيك؟ صور. تعالي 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 تعالي، ده بتاعي. دلوقتي صار عنده كفر، بس كفر مش أي كفر، كفر ضد المية. هنشيله ازاي؟ مش ممكن. عاوزاه؟ ما تاخدوه ما كده صار ضد الميه، اذا بتحطيه في الميه. طب اتكلم ازاي؟ اتكلم ازاي؟ فويس اوردر. فاسلي حالا ناخده كده، ممكن كاتر او حاجه عشان نقطع. لا الموبايل لسه هنا، ممكن الصغير تشيله عشان تتاكد الناس انه اديه للمدام. وانا ما رضيتش اديله الموبايل بتاعي، قلت هيخش بقى ممكن يتعمل ميه ولا حاجه. بس برافو برافو برافو. لا ما كنتش خايفه عشان عملها قبل كده، كنت هو جالس كان مجنني يعني، هو ازاي عمل كده؟ بس مش عارفه.